مقيد في داكشي ديال premium، فهمتي؟ كل سيمانه كيوصلوا مستجدات شنو طاري في العالم، وكيوصلوا les vidéos الاخرين. ملي كتجي انت كيبان لك تماك واحد اللون في الشكل، كتمشي تماك تلقى اللون القرعي واللون ديال البلاد، كتشوف فيك ويشوف فيك بحال حصلتي وحصلك. في نفس الوقت انت كتعطيك واحد التاثير، العقل ديالك تيصيفط لك واحد l'influx، كتقلب انت باش انك تكون excité باش في الاخر تجيب un plaisir. À part لا بدلتي من اليد ديالك اليد ديالها، شي ما درنا راه بدلتي يد بيد. حنا وسيدي حنايا بغينا نبارطاجي مع باليدين. واش حنا هنايا في ديريتيك؟ ملي كتكون انت مولف 10 سنين انت كتزابي، ملي كتجي الحياة اليومية ما كتقدرش تزابي، مريح جنبابي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، نتمنى انكم بخير، كلشي مزيان. واليوم ان شاء الله غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي هو مهم جدا، اللي طلبتوا مني على انني ندوي عليه وانني نقول عليه جميع الاشياء اللي تقدر تكون صالحه لينا باش انها éviter ما امكن يطرى لينا شي مشكل من بعد، ولا كان شي مشكل déjà دار كيفاش نقدروا ان شاء الله بحول الله نخرجوا منه. المشكل هو الادمان على الافلام الاباحيه، الادمان l'addiction على la pornographie. ما تنساوش على انكم تلايكيو تبارطاجيو ترين ترين باش يوصلكم الجديد ديالنا ان شاء الله بحول الله. الغلط الاولاني اللي حنايا كنمشيو فيه هو اننا اصلا le système d'éducation ديالنا ما كندويوش على هذه التربية الجنسية بكل كفاية باش اننا نوعيو ولادنا ونفسروا ليهم ونفهموا ليهم بان راه عباد الله راه كاين واحد الخطر، تقدر تولي عندك une addiction، تقدر تبلا ليا بالافلام الاباحية ولا تبلي ليا بالافلام الاباحية، كتولي على انك انت واحد الانسان كتمشي تعاود تقلب على ديك الافلام الاباحية. علاش؟ حيتاش l'addiction ديما كتكون reliée un phénomène ديال l'évitement ولا l'échappement اللي كتهرب من شي حاجة. اما عندك واحد المشكل وباش تغطي داك المشكل ولا باش انك تمشي تقلب على واحد l'état de bien-être، تيكون ديما un état de mal-être. Donc تكون فهمتيني ما مزيانش باش تحاول تولي مزيان. et sauf que داك اللعيبة اللي كانت هي في الاول عندك ديال ما مزيانش غطيتيها لواحد الوقيته بالمزيان parce que جاتك داك l'excitation، le désir، le coït، l'orgasme، décharge électrique hormonale، ومن بعد اللي كيطرا هو انه كترجع للحالة العادية والمشكل كيبقى وداك الشيء كيدوز. واش كتقول؟ كنعاود نسي ونعاود نفكر في داك الشيء والوقت نعاود نعمرو. Donc تتولي طالق لي انت فهمتيني الافلام وكتولي عايش لي داك الشيء باش انا كتعاود توصل لديك الحالة ديال. ولكن المشكل الاول اللي حنا مشينا عليه ما كاينش. Donc انت في الاول كتبدا ب la curiosité، باغي تكتشف شنو كاين، كدوز لواحد المشكل ديال انك مدمن. ايوا هادشي راه بصراحة اليوم هو عاجبهم الحال، عاجبهم الحال الناس اللي دايرين هذا le business هذايا وهاد l'industrie هادي pornographique. C'est tout à fait normal parce que ça leur permet tout simplement d'avoir des vues، d'avoir des sponsors، d'avoir de l'argent، d'avoir toujours داك le côté idéal، واو زوين واعر، باش ديما نخليو على ان الناس ils ont toujours داك l'envie باش انهم يعاودوا يمشيو يشوفوا يقربوا لشي حاجة اللي هما بالنسبة لهم ما قادرينش يوصلوا ليها. ديما حنايا كنلصقوا الافلام الاباحية للدري وكنساو بان البنات حتى هما كيمشيو كيشوفوا ياخذوا واحد الافكار من تماك، وغير هما ils ont du mal à avouer، alors que ديما l'étiquette محطوط على الدراري. بجوجنا الراجل والمراة عندهم هاد la curiosité، كتزاد بان العقل ديالك راه كيسجل داكشي، كيصورو عنده، كيخليه عنده، كتولي انت مشبع به مقتنع به، كتخلي ديك الافلام ديالك هو le refuge. C'est une addiction ديال السلوك، ماشي une addiction une substance، ماشي بحال دابا الكارو الحشيش ولا الكوكايين. هذيك addiction comportementale aussi، ديك الجلسة وداك اللعيبة وداك الشيء كامل، ولا addiction sociétale ديال المجتمع وداك الشيء، كتولي انت منتمي للمجتمع، ديك بريكا داك هذا ديك المسائل. Donc هنا اللي تولي عندك c'est une addiction comportement، السلوك ديالك انك تمشي تعاود تشوف ديك القضية باش انك تولي تعيش ديك اللحظة ديال النشوة، كتولي الناس اللي تيوليو مبليين. شنو المشاكل اللي تيكونوا فيهم اللي غادي يقدروا يجيوهم اللي غادي يقدروا يخرجوا عليهم من بعد؟ اول حاجة هو un problème بعدا psychologique، هو ملي كتفرج نتايا، فاش كتفرج في des vidéos، شنو الحاسة اللي كتستعمل نتايا باش انك تاخذ داك المنبع ديال المتعة ديالك؟ هي الصورة. في نفس الوقت انت كتعطيك واحد التاثير، العقل ديالك تيصيفط لك واحد l'influx، كتقلب انت باش انك تكون excité باش في الاخر تجيب un plaisir. اللي كيطرا هو انك يولي عندك un problème ما بين l'irréel et le réel. L'irréel bien sûr هو la pornographie، و le réel هو الحياة الحقيقية مع الزوجة ديالك. المشكل اللي غادي يطرى لك في هذا le côté visuel de la chose، ما غاديش تولي تقدر انك تتمتع بالحواس الاخرين اللي تيكونوا جايين من العلاقة الحقيقية. غادي يولي على انك تكون واحد الانسان insatisfait حتى انت. هادو زعما تقول لك الناس اللي عندهم l'addiction، الناس اللي مبليين، خطير جدا هاد القضية ديال تولي de l'insatisfaction، le désir تيبقى ان الانسان ما مرتاحش، ما مولفش، ما عارفش، sait pas comment se comporter. كي راه ما يمكن لكمش ديروا داكشي بديك الطريقة انت اللي كتخيلها. Donc انت كتولي داخل وليدي سخون، عندك شي افكار اصلا انت ما عندكش ال physique ديال. داكشي، السوفل اصلا ديال داكشي، ال partenaire اللي غادي تعيش معاك ديك الامور بالطريقة اللي انت كتشوفها. donc فهمتيني، الانسان تيولي عايش واحد le désespoir، حزين، تيقول لك شي هذا اللي كان، ويلي من حنا غادي ندير داكشي ديال الوالدين. لا، من الوالدين اخويا راه مزيانين، ولكن c'est vrai que il faut pimenter la relation، ولكن ne faut pas انك تاخذوا المنبع ديال الافكار من الافلام الاباحيه، لان c'est une source اللي هي غلطه. واللي خطير جدا دابا بهاد الافلام الاباحية هو انه دابا le cercle de récompense دابا ديالك انت، داك الدوبامين اللي كتسكريتا، le cercle de récompense اللي كيطرا هو انه وقت ما انت كتسالي وكيكون عندك فهمتيني un plaisir وكتسالي، المرة الجاية كتبغي اكثر. donc تولي واحد الانسان اللي ما قانعش. انت صاحبي فاش دينا انا في هاد اللعيبات هادو، باش الانسان اصاحبي يامن راسو بشي حوايج اللي هما ils sont très importants التكوين الشخصي ديالنا، كنوليو اصاحبي في هاد المتاهات بحال هكا. انا بعدا je suis contre. الحاجة الخايبة اللي كطرنا عاوتاني هو انه بعض البنات كيبغيو يوليو يشبهوا لذاك النوع. واو، شوف comment elle est belle، شوف comment elle est bien foutue، كيفاش مصايبه، شوف انا الفورما كي دايره، شوف تبارك الله هذا، شوف دابا الانسان كيفاش كيتوريونتا، كيفاش كيتفوصا. donc كتولي عندها هي داك هو le repère ديالها، le fait انها القوة ديالها فين كاينه؟ كاينه في الخارج، ما كاينش في الباطن. دابا داك السيدة اللي هي المهنة ديالها هي هذيك، هي راه ما كديرش شي حاجة واحدة اخرى زعما من غير هاد اللعيبات هادو كاملين. زعما قليل، زعما بين je sais pas، كاينين ما كنعرفهمش انايا شخصيا. زعما كتشوفوا فيا بحال زعما نعطيكم سميات، واش نتوما تسطيتو ولا حماقيتو ولا ما فهمتش. دابا هاد الناس سبحان الله العظيم، نقول لك بيدنا je ne pense pas que كاين، فهمتيني، الله اعلم الا كاين. كاين هذيك السيدة الخدمة ديالها هي انها خصها تكون نيكال، مصايبه، حكا، ماشطه، ناشطه، باش انها تبيع l'image ديالها في واحد الفترة الزمنية ما حدا مازال صغيره، باش من بعد فهمتيني غادي يجيب واحدة اخرى هي عندها 18 19 عام وغادي يعاودوا بها، وشوف ديك الساعة من بعد شنو غادي تمشي دير الا دارت شي. المشكل عاوتاني الاخر اللي تيقول c'est que ملي كتولي نتايا مبلي بهذه القضية هذه، كتحيد واحد القضية اللي زوينه، هو le côté ديال العلاقه الانسانيه. ما كتبقاش العلاقة الانسانيه، كتولي واحد العلاقة اللي هي virtuelle déjà. كتولي انت peut-être des fois انك ترتاح اكثر في les plaisirs virtuels، تتولي كتشاطي، كتصيفطو، كتولي كديروا المسائل كت ça te fait plaisir plus. شو دابا دزتي من le côté naturel ديال la chaleur humaine، le côté virtuel، donc le côté de la distance، donc le côté de l'isolement، donc le côté ديال le non partage. هادشي كامل كيخلي على ان الانسان il perd هذا côté relationnel، ال côté ديال العلاقه. donc ال côté ديال العلاقة ملي كيمشي، اللي بغيتي ولا كرهتي، دايرين في هذه الحياة ديال اننا نعيشوا علاقات. هذا المشكل هذايا تيخليك انك تولي واحد الانسان froid، غامق. des fois tu installes des complexes à l'intérieur de toi-même. des fois كتولي واحد الانسان صعيب باش انك تولي توصل les plaisirs ديالك، صعيب على انك تكون satisfait. و le fait انك انت اللي كتحكم بالسرعة و la pression، بالمدة اللي بغيتي، كتولي على انك انت واحد الانسان ولفتي ان العقل ديالك، le plaisir ديالك تجيبو باليد ديالك، وسير جاي بدل من اليد ديالك ديك السيدة العلاقة اللي غادي ديرها معاه. à part بدلتي من اليد ديالك اليد ديالها، شي ما درنا راه بدلتي يد بيد. حنا سيدي حنايا بغينا نبقاو خدامين مع باليدين، واش حنا هنايا في دير يديك؟ انت ملي كتولي كتحكم في هذا le plaisir ديالك هذايا، داك le plaisir tu vas avoir avec la femme ديالك انت، avec la pénétration، ما يبقاش، ما يقنعكش اصاحبي، والله ما غادي يقنعك، ما يعجبكش. تقدر تقول لي انا ديك السيدة ما فهمتنيش. ما كاينش اصاحبي تفهمك. انت واحد السيدة وانت تجيب شي حوايج عندك من هذه 10 سنين اصاحبي وانت حاطهم وعايش بهم، وتجي واحد السيدة اللي ما عندهاش le même background اصاحبي، ماشي نفس المرجعيه، وبغيتي اصاحبي تطبق عليها شي حوايج ويطبق عليك شي حوايج، vice versa، c'est pas possible. دابا تخمن ليا واحد عنده افكار واخدهم من الافلام الاباحيه، عنده شي expérience ديال شي 10 سنين، ويجي يقول لك فهمتيني هذا الحمق هذا، يجي يقول لك هاد السيدة انا باغي نديها، فهمتيني، اسمع، ما عمرها ما دارت شي حاجه، ما عمرها ما تفرجات، وكيزد على راسو هو وياه في البيت، قيد في داكشي ديال premium، فهمتي، كل سيمانه كيوصلوا مستجدات شنو طري في العالم، وكيوصلوا les vidéos الاخرين. كتولي واحد la sexualité qui est basée sur les objets. كتولي انت تشوف المراة بحال un objet، ديك فيها une émotion et un acte. non، كتولي انت un acte بحال الحيوان، الثور ما كيمشيش يتعشاو البقرة يضربوا فهمتيني واحد قصي الزويون بالتبن كدا، اللعيبات، الزريبه، المسائل، يتذاكروا، يريحوا كدا، اللعيبات، يقول لك بوليش كاس ديال الحليب، مو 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 تاتا، يدخل هذا وريحوا كدا، اللعيبات، تكا حبيبه وكدا، واللعيبات والمسائل. لا، الثور تيكون مريح جبل اللعيب، يقول له دلو دو دو تاش ماتا، ريح مع راسك، كاينش المشكل. بغيتي انت تولي بحال هكا صاحبي. donc المشكل اللي غادي يطرى ليك هو انك ما تعيش في الحياة اليوميه. اللي خصك تعرفوا ان العلاقة الزوجية ديالك والعلاقة الحميمية ما فيهاش غير ال visuel، ما فيهاش غير الصوره. هذا فيها الشم، فيها المذاق، فيها اللمس، فيها الحركات، فيها الاحساس، فيها الهضره. هادشي ما تعرفش ديرو، حيت هو انت ملي غادي تتفرج بديك الفيلم ما كتفرجش فيها انت كيهضروا وياك، كيمشيو لل restaurant، كتجي انت اصلا الفيديو كتبداها من الوسط. هو المشكل ملي كتبدا انت من الوسط، donc باغي غير كتقلب على شي حاجه، كتبقى تقلب، كتبقى تقلب، لا هادي مزيانه، هادي ما مزياناش، هادي مزيانه، هادي ما مزياناش، لا عرفتي شنو، اليوم انا بغيتها بحال هكايا، لا غدا انا بغيتها فهمتيني شهبه، انا بغيتها ليمونيه، انا بغيتها خضراء، انا بغيتها زرقاء. ملي كتكون انت مولف 10 سنين انت كتزابي، ملي كتجي الحياة اليومية ما كتقدرش تزابي، مريح جنبابي. ديك الممثلة وكيفاش مديره وكيفاش مصايبه وكيفاش واعرة وكيفاش شعرها وعينيها وفمها والجسد ديالها، داكشي ملي كتشوفو انت بحال هكاك، وراه باش طاح عليه مع بنت البلاد اللي ما دايراش هي ديك العملية ديال التجميل كاملين، وهي اصلا ما عندهاش ديك l'orientation وداك الامور. راه ملي كتجي انت كيبان لك تماك واحد اللون في الشكل، كتمشي تماك تلقى اللون القرعي واللون ديال البلاد، كتشوف فيك ويشوف فيك بحال حصلتي وحصلك، كتقول لي الحبيب ديالي انا انت ماشي هذا هو اللي عرفتو انا في الحياة ديالي، تماك داير هكا، هو تيقول لك انا راه داير هكا، انا هادشي اللي كاين. بغيتي دير انت مالك، انا جاي من السويد، بحال انت مال ديال كي داير انت كحلوش ولا انت راك شوف كيفاش الامور عندك. راه الحبيب ديالي هادشي اللي كاين. الافلام الاباحية من الاول قلت لكم بان راه واخا غادي تشوفوا بان في الاول غادي نبغيو نكتشفوا بهم شي حوايج، ولكن في الاخر تنصدقوا في مشاكل اللي inconsciemment كنديروهم. donc تيخليونا على ان التصور اللي عندنا هو انه كنتسناو داكشي اللي حنايا شفناه عند la partenaire ديالنا، ولا ما كانش الانسان ما تيبقاش قانع بداكشي اللي عنده. وهادشي فهمتيني طبقوه على كل شيء. Sur le côté physique، شنو خطير في الامر؟ Tout dépend نتايا comment tu établis la relation ديالك مع l'organe génital ديالك، اللي هو العضو التناسلي ديالك. بقوة العادة السرية وبقوة فهمتيني ديك la friction اللي كديرها، كتولي دير لينا مشاكل au niveau ديال العضو ديالك هو نيت. اولا تقدر تجرحو، parce que بزاف ديال الناس يديروها بواحد الطريقة اللي هي جد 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 خشينه، وهاد الامور هذه تقدر كاع توصل انك دير لينا traumatisme ديال les freins ديال ال pénis، يعني من تحت الانسان يقدر يتجرح، يقدر كاع يقلع عليك فهمتيني المسائل. والمشكل اللي يقدر يطرى لينا عاوتاني هو انك ت désensibiliser داك الراس ديال العضو ديالك، وهذا المشكل انك ملي ك désensibiliser ولا كت hypersensibiliser، راه بجوج مشكل. يقدر يدير لنا مشاكل ديال le désir sexuel، ما يبقاش l'éjaculation précoce. كدير لي اخويا قذف سريع، علاش؟ حيت دابا انت كتولي عندك كلشي fast food، كلشي سريع، كتبغي دير لي بورنو باش تجيب plaisir ديالك، باش تولي te sens bien، باش تنعس دغيا، باش دوش، باش انك فهمتي غدا تنوض تخدم. قلنا اما l'éjaculation précoce soit tardive. ما كنهضروا حنا على القذف السريع، ما كنهضروش على القذف اللي كتعطلوا فيه. Ah bah oui، des fois الناس تيوليو على انهم il arrive ديك العلاقة اللي كيديرها هو ما ممتعش فيها، وحتى le cercle ديالو هو باش انه يجيب le plaisir ديالو il est pas bien excité. وهي عاوتاني المشكل ديالها ب la masturbation، حتى هما تيكونوا كيديروا la masturbation bien sûr، هو انه le clitoris ديالها tellement كتولي excessivement elle le touche وداكشي كامل، c'est que elle perd la sensibilité فيه، il lubrifie pas bien، ولا كتستعمل اعمال البهلوانيه، les trucs avec des vibromasseurs يستيميلو ليها لداخل ولا برا، وكتولي داكشي معنفج عندها لداخل، ويجي هو فهمتيني وخصو يوصل ويعطي هذاك ال plaisir اللي هي كديرو بطريقة اللي ما عمرش واحد ما يعرف انه يديرو بحالها. Donc راه العلاقة الحميمية ما بين جوج راه c'est vraiment une histoire، راه قصه كتكتب وقصة كتعاود وقصة كتحط فهمتيني. هاد الامور هادي خصكم ما تنساوهاش، الله يجزيكم بخير. هادو c'est des choses qu'il faut pas les oublier. نسيت ما قديت لكم الكويبا، قولوا سبحان، قولوا تبارك الله والصلاة على النبي. والله حاجة قولي تبارك الله والصلاة على النبي صاحبي، تبارك الله والصلاة على النبي خمسة وخميس. انا في الدين ديالنا نقول لك بان فهمتيني حرصوا على شنو كتشوفوا بالعينين ديالكم، parce que العينين ديالك هو le centre ديال القلب ديالك. هذاك العين ديالك انت شنو دخلتي ليها نيشان كيمشي لك القلب ديالك، العقل ديالك تولي خدام هاد les images هادو، les images هادو تيبقاو عندك انت في الراس ديالك. الا كنتي بغيتي تلقى الحلول لهاد الامور هادي وعرفتي راسك بانك انت tu as la compulsion، عرفتي راسك بانك الادمان هذايا، عرف بان ملي غادي تقرر باش انك تبغي تحبس، خلي راسك واحد المهلة ديال الوقت، وعرف راسك بانك si tu rechutes وانك مشيتي عاوتاني رجعتي لنفس الحاجة، ما تكونش صعيب مع راسك، وخلي ديما بالنية انك باغي تعالج. خلي واحد المجال ديال انك تقول شنو تعلمت من هذه التجربة هذه لاني عاود رجعت، شنو اللي خلاني اني عاود رجعت، شنو هما les circonstances، شنو المشاكل اللي طراو لي. Donc انا ما عاود رجعت كنت في هذه الحالة هذه، كنت ما ناعش مزيان، معصب، ما كاميش، donc هذه اللي خلاتني ندير هذه القضية، نخدم عليها ونعاود عاوتاني ندوز ونعاود rechuter، نعاود نخدم على حاجة واحدة اخرى، نحاول نعمر الوقت ديالي اللي كنت انا قبل كندوز ساعتين في السيمانة نستعمرها بحاجة واحدة اخرى. الحبيب ديالي هذه ما فيهاش سباحه، تنس، القرايه، الجرا، البيكالا، تمشي تدور ليا نعم سيدي ودير لي الموسيقى الزوينة ولا تطلق لي شي ايه، ومن بعد نعم سيدي تمشي تقص لي شي قص مزيان وتضرب لي شي زويجه وشي اوما وتدخل تضرب لي شي جوج ركيعات وتنعس لي مع راسك وتفيق le lendemain وتاكل لي ماكله مزيانه وتضرب لي l'avocat واش l'avocat ولا تعيش لي الحياة نعم سيدي. كتولي انت واحد الانسان باغي يخمل يجلس وباغي فهمتيني العقل ديالو عنده واحد la compulsion، الحاجة فهمتيني اللي باغا غير تعاود، وكنولي كنقلبوا على داكشي اللي هو ساهل. هذا الشيء هذا راه ساهل الانسان يشدك به. نعاود نذكركم بان الاساس ديال العلاقة ما بين الرجل والمراة والعلاقة الجنسية هو التوالد. خص الانسان واحد يخدم على ال couple ديالو، parce que دابا la sexualité c'est intime، ولكن ملي كتزوج وكتولي في علاقة كتولي une sexualité à deux، ما كتبقاش une sexualité personnelle ديالك. حيت قبل كنتي بوحدك وكانت عندك واحد l'auto-satisfaction، نتايا كتمتع راسك براسك. دابا وليتو بجوج، يعني لا ما جلستوش وهضرتو، تتفكر في ال plaisir ديالها وهي تفكر في ال plaisir ديالك، راسكم partez vers la lecture، قرا surtout la psychologie de la femme. شوف لي انت la femme كيفاش دايرة هي في الجسم ديالها، كيفاش كتفكر، كيفاش مخلوقه، وانت هضري لي على la psychologie de l'homme. ومي غادي تاخذوا هاد المعلومات هادو بالطريقة هذه غادي تولي طبقوا. كنفيقوهم على حسب نتيا كيفاش دايرة، وغادي تزيد عليها شوية ديال المليحه، شوية ديال الابزار على حسب داك الملقوط اللي عندك في الدار كي داير، وانت عاوتاني على حسب ديك الخنفوشه اللي عندك في الدار، وغادي فهمتيني t'adapter. اما الا خديتي du copier-coller، c'est faux، tu peux pas le faire. c'est مشكل كبير هذايا اللي يكون عندنا ديال هاد الافكار هادو اللي تكون عندنا فهمتيني في العلاقات ديالنا اللي كنديروهم، كنتسببوا في مشاكل وفي les attentes ديالك تكونوا طالعين، وكتولي فهمتيني داير معاه شي خصابه وداك الشيء وتعطب ليك. راه بحال الماتش ديال الكره، تعطبات لك راه ما كاينش changement، فهمت؟ غادي تعطب لك تدخل وحده اخرى تما كمسطي، ولا لا خلاتك بالله تدخل انت ويا الزمن طاول تعطبات، كتريح انت مهرس، لا هي معطوبه انت معطوب. وما تنساش على انك الا بغيتي شي professionnel de santé يعاونك، هذيك احسن حاجة كاع، تمشي تطرح شي واحد اللي عنده تجربه واللي عارف راسو شنو هما الحلول اللي يقدر يعطيك، وغادي يسهل عليك الاموريه encore plus، وغادي تقدر توصل احسن واحسن لواحد l'objectif. كنعطيكم انايا هاد الامور هادي وكنوضح لكم، كنعطيكم هاد النصائح، والاختيار كيبقى لكم. كل واحد فينا حر انه يدير شنو ما بغى، ما حدك انك كدير شي حاجة اللي ما كتضرش بها الاخر، ولكن حر بواحد la limite. عرفتي شنو هي؟ على حسب فين حط راسك انت القيمة par rapport le créateur، par rapport اللي خلقك. و voilà، نتمنى انني نكون جاوبت على الاسئلة ديالكم وعطيتكم واحد النظرة اللي هي واقعية وفهمتوا شنو الخطر ديال هاد الافلام الاباحيه. ما تنساوش انكم تبارطاجيو وتلايكيو وديروا المسائل كاملة في هاد la série هادي ديال l'éducation sexuelle. وهادشي كامل كنقولوا لكم غير باش ما دير لكمش زلاقه. تهلاو لي فراسكم، لايكيو، بارطاجيو، et ان شاء الله بحول الله الحلقة الجايه. moi je vous aime، ciao.